السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. حنا مازالين متابعين السلسله ديال لي فيديو ديالنا اللي كيهضروا على الكيستيونير ديال chaque chapitre de la boîte à merveilles à partir du chapitre 1 jusqu'à le 12e chapitre اللي هو الشابيتر 12 والاخر. حنا وصلنا دابا للشابيتر 8. كما وعدتكم انا مازال في كلمتي وكندير لكم دي شابيتر من 1 حتى ل 12. درت لكم 1 و2 و3 و4 و5 و6 و7 ودابا شابيتر 8. دونك غادي نستمروا حتى نساليو لي شابيتر و ابري في لافان غندير لكم ريزومي شامل باش ان شاء الله تمشيو مراجعين. دونك هادشي كامل كنديرو باش ما تحتاجوش انكم تقراو الغومو بالنسبه للناس اللي مازالين ما قاريينوش. بالنسبه للناس هما اللي عندهم تخوف من اللغه الفرنسيه فانا غنبقى معكم ان شاء الله حتى لاخر لحظه وحتى لاخر نهار، وغادي نبقى نحط لكم دي ريزومي، غادي نبقى نحط لكم دي زيكسبرسيون اكريت، دي برودكسيون اكريت، لي تكست ارغومونطاتيف، وهادشي ديجا حطيته ومازال غادي نزيدكم باش ان شاء الله الناس اللي خايفين من الفرنسي ولا اللي عندهم مشاكل في اللغه الفرنسيه يمشيو يدوزوا وهما مرتاحين، حيت واخا نراجعوا اي ماده فاللغه الفرنسيه كيبقى المعامل ديالها طالع. وهذا الشيء انطلاقا من التجربه ديالي فاللغه الفرنسيه هي اللي هزت لي المعدل، حيت جبت 18.50 في هذه الماده، المعدل جبت فيه 16.20 برغم من ان المواد كانوا عندي شويه طايحين، كانت عندي 15 16 كانت عندي 13 في المواد الاخرين، ولكن اللغه الفرنسيه هزت لي المعدل. وبيان سور المعدل ديال الجهوي راه حتى هو كيلعب دور كبير في النقطه ديال العام الجاي وديال البكالوريا. دونك نتمنى لكم التوفيق. غادي نبداو ان شاء الله نقراو كما العاده الاسئله ديالنا وغادي نجاوبوا عليها، غادي نحللوا الاجوبه كما العاده. تبعوا معايا. وقبل ما ننسى بغيت نفكركم باش ديروا لي ابوني وباش تفعلوا الجرس ديال لي نوتيفيكاسيون يوصلوكم لي فيديو ديالي، كما انايا باغيه لكم مصلحتكم وباغاكم انكم تنجحوا بنقطه ان شاء الله مزيانه كما انا جبت نقطه مزيانه، حتى نتوما بغيتكم تجيبوا نقطه مزيانه. فما تنساونيش بزر الاشتراك. والناس اللي كتعرفوهم عندهم نقص في اللغه الفرنسيه ولا عندهم مشاكل سورتو في لا بواط ا ميرفاي، صيفطوا لهم اللين ديال لاشين باش يدخلوا يستافدوا حتى هما. نبداو السؤال الاول تيقول sur quelle saison s'ouvre le chapitre. إنا فصل باردون تتفتح عليه شابيتر ولا كيبدا به الشابيتر 8. شنو هو الفصل؟ الفصل واش لو برانطون، واش لوطون، واش ليفير، واش الشتا، واش الخريف، واش الصيف باردون، واش الربيع. دونك شنو هو الفصل اللي كنبداو به الشابيتر 8؟ هو فصل ليتي، الصيف. ديجا قلنا في شابيتر 7 باللي بدا كيسخن الحال وبدات الحراره، بدات لا شالور. دونك الشابيتر 8 دخلنا الفصل الصيف، سي لو ديبي دو ليتي، يعني بدايه الصيف. Ou la deuxième question كتقول avec l'arrivée de la chaleur où le مسيد fut-il déménagé. مع قدوم الحراره، حيت هذا فصل الصيف المسيد ما غاديش يبقى في بلاصتو، فين غيوليو يقراو؟ واش dans la nouvelle école publique، واش في المدرسه الجديده ديال البوبليك ديال العموميه، ولا dans la mosquée du quartier، ولا في الجامع ديال الحومه، ou bien dans une petite maison، ولا في شي دار صغيره، dans un petit sanctuaire، ولا في سيد صغير. سيد sanctuaire هو السيد، دوك السادات اللي كيمشيو يزورو كيكون قبر ديال شي سيد تما، ديال شي واحد من الصالحين مدفون تما كيمشيو يزوروه. دونك كيكون واحد البيت صغير تما، هذاك هو السانكتوير. دونك هما غادي يوليو يقراو تما في داك السانكتوير ولا في داك السيد. La troisième question, quel sentiment éprouva سيدي محمد pour l'école. شنو هو الاحساس اللي كيحس به سيدي محمد للمدرسه؟ واش كيبغيها، واش كيكرهها، ولا il commence à détester l'école، واش بدا كيكره l'école. il commence à admirer ses camarades de classe، ولا بداو كيعزازوا عليه الاصدقاء ديال القسم ديالو. il n'arrivait plus à supporter le maître، ولا ما بقاش كيتحمل le maître ولا الاستاذ ديالو. il commença à aimer l'école، ولا بدا كيبغي l'école، بدا كيحب l'école. الجواب الصحيح هو الاختيار الاخر، il commença à aimer l'école، بدا كيبغي المدرسه وبدا كيحبها. السؤال الرابع كيقول quel avenir prédisait الفقيه pour سيدي محمد. يعني الفقيه كان كيشوف واحد المستقبل ولا كيشوف سيدي محمد في واحد المهنه، اش كان كيقول ليه غتولي؟ واش ان غران ميدسان، واش طبيب كبير، ولا واحد لارتيزان يعني حرفي كبير، ولا ان كوميرسون ولا واحد بائع وتاجر، ou bien un grand savant يعني عالم. un savant هو عالم. دونك كان تيقول ليه que tu vas devenir ولا غتولي un grand savant. هذا هو الجواب الصحيح. Quelle image évoquait le mot savant chez le narrateur.
لو ناراتور مين كان كيسمع ديك الكلمه ديال سافون اللي هي عالم، كيفاش كان كيتخيلها، يعني كيفاش كان كيشوف هاد لو سافون، الصفه ديالو كيفاش كان كيتخيلها في راسو. واش ان نوم انتيليجون اي انيغماتيك، واش كان كيتخيل واحد الشخص ذكي و انيغماتيك يعني غامض، ولا كان تيتخيل ان نوم انتيليجون اي سوانيي، واحد السيد اللي هو انتيليجون و سوانيي يعني ذكي ونقي، ou bien un homme maigre et mystérieux، ولا كان كيتخيلو في صفة راجل رقيق و mystérieux يعني غامض مبهم، ou bien un homme obèse barbu et inélégant. واش كان كيتخيلو واحد راجل غليظ وعنده اللحية et inélégant même ça veut dire ما انيقش، le contraire ديال élégant inélégant ما انيقش. اذا سيدي محمد كان كيتخيل لو مو سافون في صفة راجل اوبيز يعني غليظ في الوزن ديالو عنده اللحية و انيليغون غير انيق. هذا هو الجواب الصحيح. Quel type d'homme souhaitait être le narrateur dans ses rêves؟ شنو هو النوع ديال الرجال اللي كان لو ناراتور كيحلم انه يكون؟ واش ان homme raffiné robuste astucieux et distingué، يعني واش بغى يكون واحد الراجل اللي هو غافيني راقي روبوست هو صحيح وماكر وذكي و distingué ça veut dire كنقدو نعرفوه ما بين بزاف ديال الناس. distingué ça veut dire معروف. ان homme simple robuste vif et tendre، واش بغى يكون واحد الراجل اللي هو بسيط وقوي وحنين بسيط. ان homme raffiné robuste vif et tendre، ولا بغى يكون واحد الراجل راقي ولكن يكون صحيح يكون حنين ويكون واضح. ولا بغى يكون ان homme modeste متواضع روبوست قوي sobre et angélique، بغى يكون ملائكي. زعما هادو هما المواصفات اللي عطينا. دونك شنو المواصفات الصحيحه اللي بغى يكون سيدي محمد؟ ان homme simple robuste vif et tendre، بغى يكون واحد الراجل اللي هو بسيط، بغى يكون قوي يكون حنين. هادو هما المواصفات اللي بغات تكون فيه سيدي محمد. Dans quelle intention le père du narrateur voulait-il aller au souk des bijoux؟ Donc في هاد لو شابيتر علاش لو بير دو ناراتور ولا الاب ديال لو ناراتور بغى يمشي للسوق ديال المجوهرات؟ واش باش يشري دي زيغي اون ارجون بور سون اتولي، واش بغى يشري دوك البراوات بالنسبه حيت هو قلنا سي ان تيسرون، واش بغى يشري الابر بالنسبه لاتولي ديالو المحل ديالو ولا الورشه ديالو، بغى يشري خميسه لولدو، ولا بغى يبيع دي بيجو باش يصايب لاتولي ديالو يصايب الورشه ديالو، ولا بغى يهدي للزوجه ديالو دي براسلي. بيان سور مشى السوق ديال لي بيجو ولا السوق ديال المجوهرات باش يهدي براسليات للزوجه ديالو. À quoi l'enfant compara-t-il les bijoux؟ سيدي محمد باش قارن المجوهرات، واش قارنهم بدي فلور بالورد، ولا اوزابي دو العاشوره، ولا قارنهم بالحوايج ديال العاشوره او فخوي يعني بالفواكه، ولا او زوبجي دو سا بواط ا ميرفي، ولا تيقارن لي بيجو ولا المجوهرات كيقارنهم بدوك لي زوبجي الحوايج اللي عنده في لا بواط ا ميرفي اللي عنده في داك صندوق العجائب. هو في الغومون وسورتو في هاد الشابيتر كيقارن لي بيجو بلي فلور. Quelles étaient les deux catégories de bijoux classées par سيدي محمد؟ يعني سيدي محمد كيصنف لينا لي بيجو المجوهرات لجوج ديال الاصناف. واش كاين لي بيجو ديال الذهب ولي بيجو ديال الحجر الكريم، ولا كاين لي بيجو ديال الرجال ولي بيجو ديال العيالات، ولا لي فو بيجو لي فغي بيجو يعني داك المجوهرات ديال بصح والمجوهرات المزورين، ou bien les bijoux de tous les jours et les bijoux de fête. ولا قال باللي كاين لي بيجو ولا المجوهرات ديال كل نهار والمجوهرات ديال الحفلات الخاصه بالحفلات. دونك الاختيار الاخر هو الصحيح، وسيدي محمد كان كيصنف لي بيجو لجوج ديال الانواع، لي بيجو اللي كنديروهم كل نهار ديال tous les jours ولي بيجو اللي خاصه جوست بلي فيت وبالحفلات. Qu'est-ce que le narrateur n'arrivait-il pas à pardonner aux adultes؟ شنو هي الحاجة اللي ما يقدرش لو ناراتور يسمح
لي زادولت ولا يسمح للناس الكبار عليها. واش دو لو فرابي، واش ما يقدرش يسمح ليهم الا ضربوه، ولا دو لونفويي فير لور كورس ولا اذا سخروه، او بيان دو لو غروندي ولا يخصموا عليه، او بيان يأنبوه، او بيان دو ne pas essayer de le comprendre ولا ما يحاولوش يفهموه. فالحاجه اللي كانت ما كتعجب سيدي محمد ولا كان ما يسمحش للناس الكبار عليها هي انهم ما يحاولوش يفهموه. Que s'est-il passé dans le souk des bijoux؟ شنو وقع في السوق ديال المجوهرات منين مشى سي عبد السلام هو والزوجه ديالو الابن ديالو باش يشري للزوجه ديالو دي بغاسلي؟ طرات شي حاجه. شنو وقع؟ واش ان كورتيي ا فولي لا بورس تاع عبد السلام؟ واش واحد الكورتيي سرق الفلوس لعبد السلام؟ ou bien une dispute entre عبد السلام et le courtier ولا دابز عبد السلام لو بير دو ناراتور مع داك الكورتيي ولا ان كورتيي ا contrarié زبيدة en présence de son mari ولا شي كورتيي هضر مع لاله زبيدة في الحضور ديال الزوج ديالها وضاد معاها ou bien une dispute entre زبيدة et une vendeuse، يعني واحد الخصومه ما بين زبيدة وشي وحده كتبيع تما. دونك الجواب الصحيح هو لا dispute entre عبد السلام et le courtier. وفي هاد لا سين وفي هاد اللحظه اللي غادي يفقد سي عبد السلام لو كابيتال ديالو راس المال ديالو، ما غاديش يعرف كيفاش تفقدوا، ولكن اثناء هاد الخصومه هادي فين طاح ليه لو كابيتال ولا تشفر ما قالش اكزاكتومون كيفاش. que pensa زبيدة des bijoux achetés par son mari؟ يعني شنو هي الفكره اللي خدات زبيدة على دوك لي بيجو اللي شرا ليها الزوج ديالها؟ واش لي بيجو سوغي اون بريكوسيون بور لي موفي جور؟ واش قالت بلي هاد لي بيجو غتخبيهم دوير الزمان كما كنقولوا؟ ولا لي بيجو اوري ان بون افي سور لي فوازين؟ ولا قالت بلي لي بيجو غيكون عندهم واحد الاثر زوين على الجارات؟ او لي بيجو بورتوري مالور ا لا فامي؟ ولا قالت بلي ما دخلوش بالربح وبلو بونور وبداكشي الزوين على العائله، بالعكس بورت مالور سافو دير جابوا ليها غير الاحزان منين طاح الكابيتال لعبد السلام. لي بيجو ايتي دو بون اوغور، واش لي بيجو دخلوا عليهم بواحد الفال زوين؟ دونك شنو هو الجواب الصحيح؟ لي بيجو بورتوري مالور ا لا فامي، قالت بلي لي بيجو غادي يجلبوا غير النحس والحزن للعائله. ولا ديرنيير كيسيون، qu'était-il arrivé à لالا عيشة؟ شنو طرا لالا عيشة وشنو وقع ليها؟ واش son mari l'a abandonné pour épouser une seconde femme؟ واش الزوج ديالها سمح فيها باش يتزوج مرة أخرى؟ ولا son mari l'a répudié pour faire plaisir à sa mère؟ واش الزوج ديالها تبرى منها باش يدير الخاطر الأم ديالو؟ ou bien son mari l'a abandonné pour aller s'installer dans une autre ville؟ ولا الزوج ديالها سمح فيها باش يمشي يعيش في مدينة أخرى؟ ou bien son mari l'a abandonné pour aller accomplir le pèlerinage à la Mecque، ولا راجلها سمح فيها باش يمشي يحج في مكة. الجواب الصحيح هو الزوج ديالها سمح فيها باش مشى تزوج مرأة وحده اخرى. وهذه هي القصه ديال لاله عيشه معروفه مع الزوج ديالها مولاي العربي، وقلنا بلي سمح فيها باش تزوج مع بنت الكوافور، و هضرنا على هذه القضيه في الملخص ديال شاك شابيتر، ودابا عاودنا هضرنا عليها في هذه الاجوبه ديال هاد لي كيسيون هادو على شابيتر 8. هادو اهم الاحداث اللي خاصنا نعرفوا على شابيتر 8، لخصتهم لكم في الاسئله وفي الاجوبه ديالهم. نتمنى نكون فدتكم. شكرا على الانتباه ديالكم، نتلاقاو في الفيديو المجي اللي غتكون على شابيتر 9.